لحد جيل 20 نص القدس ما كانت جزء من حياتي. نقطة التحول كانت لما تعلمت عبري. هالإشي خلاني أتجول بغرب المدينة بدون ما أحس بالخوف. هاي مش قصتي لحالي، إنك تتعلم عبري بجيل هالقد متأخر هي شغلة اللي كتير ناس منا بيحاولوا يعملوها، بس هذا الإشي مش دايماً سهل. بسم الله الرحمن الرحيم. بشمها إلها رحمن هرخوم. الله يحييكم في دورة العبرية للمبتدئين أو عبريت للمدخلين. عب إيه عب إيه عبري عبري. I want to learn Hebrew. أنا تعلمت عبري على الحواجز الإسرائيلية. ما كنا حابين نتعلم هاي اللغة، ولا كان بتفكيرنا إنه نتعلم هاي اللغة لسبب أساسي اللي هو إنه هاي لغة احتلال، هاي لغة عدو، إحنا مش يعني إحنا من جوا ما بدنا نتعلمها. مع إنه سند كان ساكن طول حياته بالتل الفرنسية، اليوم هو بالصف 12 ولهلأ عبرياته مش ألف ألف، وهو كمان ابن عمتي. في جملة كنت تسمعيها قبل 4-5 سنين لتحكي مع حدا تقولي له تعلم عبري، يقول لك مش قادر، العبري هي لغة القامع. هاي ريهام، أم لثلاث أولاد. قبل 5 سنين حاولت تنقبل لشغل بمركز تطوير المبادرات والأعمال، بس وقتها ما كانت بتعرف عبري. شرط القبول كان إنها تتعلم عبري خلال 3 أشهر. قبل 4 سنين احنا حسينا إنه احنا مش بحاجة اللغة، لأنه احنا كنا بنستنى السلطة الفلسطينية تيجي تعطينا وظائف وعمل. اليوم احنا لما شعرنا حالنا إنه احنا عم نروح لفقر وعم نروح إنه فيش فرص عمل، فصار إنه لازم احنا نتعلم عبري. למה? כי בגלל הגדר שעשתה נתק בין השטחים לבין מזרח ירושלים. أمل أجت على القدس من يافا وفتحت هون أول مدرسة بتعلم بقروت. أمل بتحاول تشرح لنا هون إنه التغيير اللي عم بيصير بموضوع العبري مربوط بالجدار اللي بيجبر الناس من شرق القدس إنهم يروحوا يشتغلوا بغرب المدينة بدل ما إنهم يلاقوا شغل بالضفة الغربية. לפני כן, תלמידים לא חשבו לקבל זכאות לבגרות או ללכת לדוד ילין, לאוניברסיטה העברית, למוסדות האלה. من جهة أمل معها حق. كتير فلسطينية عم يتعلموا هلأ بمؤسسات تعليم إسرائيلية وبعد هيك بيندمجوا بسوق العمل. لكن ليش خليت ابن عمك يحجزك مش انت؟ لأني بعرفش كتير عبري على الموقع. بس 15% من كل العرب بشرق القدس بيحكوا عبري منيح. انت بتعرف عبري؟ لا طبعا. لا طبعا؟ اوكي. لا بحاول. كلهم אומרים לי, מתי שאני אומרת אנחנו לא יודעים עברית, למה אתם לא לומדים בבתי ספר? מכיתה א' עד כיתה י"א אנחנו לומדים א' ב' ג'. 3 سنين واحنا بناخذ نفس الكتاب ونفس الكتاب ونفس الكتاب ونفس الكتاب. مدارس عندنا بالعيسوية كلها بتدرس اللغة العبرية. رائد هو رئيس اتحاد أولياء أمور الطلبة في العيسوية. تعلم عبري عشان يقدر يرد على الجنود اللي بيفوتوا على قريته كل يوم. هو بيحكي هون عن مستوى العبري بالعيسوية. ولكن للأسف كتب موجودة وفي بعض الأحيان معلمين ما فيش. מזרח ירושלים היא כנראה, אם אני מסתכל עליה כמכלול על כל 20 השכונות, אחת הקהילות הכי עניות במדינת ישראל. זה הזנחה, היעדר השקעה, פערים שהלכו והתרחבו. בערך 50 שנה לא חשבו שיש מזרח ירושלים, או לא חשבו שצריך להשקיע במזרח ירושלים, או ללמד בכלל את התלמידים עברית במזרח ירושלים. قبل سنتين طلع قرار اللي المفروض يغير على الآخر الوضع بشرق القدس. יום ירושלים של 2018 התכנסה הממשלה, החליטה החלטה 3790 לתוכנית חומש במזרח ירושלים בהיקף של 2.1 מיליארד שקל, מתוכם כחצי מיליון לתחום החינוך, ובתוכם חלק ניכר גם כן לצורך הנושא הזה של שיפור מצב העברית במזרח ירושלים. וזה קרה בפועל אחרי התקופה של הסכינאות. אתם זוכרים לפני 2-3, כשראו שבני נוער בעיקר מבצעים את הפעולות האלה, ובאו ועשו חושבים מחדש. למה? למה בני נוער? למה תלמידי בית ספר עושים כאלה דברים? בואו נראה מה לא בסדר. يارون تورن من القسم الاستراتيجي في البلدية كان له جزء مركزي بتخطيط وتصميم الخطة الخماسية، وهلأ هو كمان بينفذها. בתוכנית החדשה הזאת יש הרבה פוקוס על הוראת עברית. למה? או במילים אחרות ובוטות יותר, אם אנחנו רוצים יותר תעסוקה במזרח ירושלים, מן הראוי שיותר מזרח ירושלים ידעו יותר עברית. أنا بشوف إنه في فارق بين أبنائي اللي تعلموا في، خلينا نحكي، من 99 لل 2014 مقارنة مع أبنائي اللي هم لحد الآن على مقاعد التعليم. זה שהתחלתם נכון והכנסתם הרבה יותר תוכנית לימודים ישראלית לבתי ספר זה טוב. זה שנתתם, הקציתם שעות לכל בית ספר ללימודי אולפן עברית זה טוב. זה שעשיתם תוכניות הסמכה למורים זה בסדר. מה יקרה הלאה? אני לא יודעת. עד עכשיו לא ראינו משהו, משנתיים ההחלטה הזאת, עד עכשיו אנחנו לא מרגישים את זה. תשמעו חברים, חצי הכוס הריקה היא שהעברית ממזרח ירושלים איננה ברמה גבוהה, והקניית העברית כיום עדיין איננה ברמה גבוהה. חסרות לנו אלפי כיתות לימוד. בבית ספר כזה יש עשרות כיתות לימוד, לנו חסרות אלפי כיתות לימוד. אני חושש שזה לא יהיה עניין של שנים בודדות להגיע למצב שבו אנחנו נותנים למשל חינוך פה כמו בשאר מדינת ישראל. حسب الإحصائيات اللي عملها يرون تورن، أكثر من 87% من سكان شرق القدس بيآمنوا إنه التحكم باللغة العبرية بيأثر بشكل إيجابي على التقدم بالحياة، مش بالصدفة. 93% من الأشخاص اللي ما بيعرفوا عبري ما بيشتغلوا، و80% من الأشخاص اللي عبرياتهم منيحة ملاقيين شغل. خلاصة الموضوع هيك، تحسين تعليم اللغة العبرية بالمدارس هو إشي مهم، بس شو مع كل الأشخاص اللي صاروا مخلصين؟ אנחנו רוצים להשתלב בשוק העבודה הישראלית, אבל לא יודעים איך את זה. بالسنوات الأخيرة انفتحوا عشرات المعاهد لتعليم العبري بالقدس. זה לרוב צעירים, צעירות אפילו, יש רוב נשי מהניסיון שלי. בין 17 ל-25 זה הרוב. רוב התוכניות של האולפנים ממוקדים בידע על השפה, ידע של דקדוק, ופחות על יכולת תפקודית בשפה. אז ראיתי לא מעט תלמידים שעברו שנה של לימוד אינטנסיבי של עברית, ויודעים המון המון דקדוק, המון לשון, אבל עדיין מאוד קשה להם להתבטא, להרגיש בנוח בשפה. באנו לפה היום לשוק כדי לתרגל את העברית מחוץ לכיתה. הרעיון, הסתובבו בין המוכרים והשתמשו בעברית שלמדתם. אנחנו חיים ביחד, פה יהודים, נצרנים, ודחוף מאוד ללמוד עברית. אני חוסיין אבו דלו, אני מהנדס בניין, מלמד מתמטיקה, ועכשיו אני רוצה ללמד עברית, לזה טוב של חיים שלי. יש אולפנים שהם מבטיחים לתלמידים שהם ייקחו אותם לרמה מאוד גבוהה בעברית בשנה, והתלמידים משלמים, זה מרגיש לי כמו קומבינה, הם לא מקבלים הוראה ברמה גבוהה. مش بس إنه تقريباً ما في دعم من الدولة أو البلدية لهاي المعاهد، الموضوع على الآخر مش مخطط. كل واحد بيقدر يفتح معهد، يوعد وعود وما يوفيهم. כל החומרים היו מיועדים לעולים חדשים. זה סיוט, כאילו לבוא ללמד כיתה של מזרח ירושלמים, ואת צריכה, אמורה, אני לא הייתי עושה את זה, הדבר השני שאת מלמדת זה חייל חיילת, או עולה חדש, עולה חדשה. כאילו, מה לצעיר בן 18 משועפאט ועולה חדשה? أنا مثلاً كان لازم يعلموني شو يعني قادمون جدد. الكلمات جندي وجندية كنت بعرفهم من زمان. אתה לא יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, כל הסיפור סביב העברית נוגע לזה שאין מורים ברמה גבוהה, כי יש שם עוד דברים שקשורים לרגישות של מה זה בשביל ילד בכיתה ו' להיכנס וללמוד עברית. זאת לא שפה שמזרח ירושלמים באים אליה מבחירה ניטרלית, זו שפה שכפו עליה. אני לומדת עברית, לדבר לרופא, קניון, מול, אני אוהבת שפה עברית. Понимаешь? זה התפוח, אחריו זה האגס, אחריו זה השזיף, אחריו תות ואפרסק. هذا שכן, זה שכן, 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 שכן שלי, שכן שלי. זה שכן, מוכר דגים. הוא כל יום בנש קבב. كانت أخذ بعمل العبودة שלי, כפיות, כוסות חם, קר. גם קראתי משהו, אני שכחתי מה השם שלו. منجيتي. منجيتي. ممكن انه نطلع عليه بس من الجانب الاسرائيلي ونقول كله نجاح وكله اندماج وكله عم بيمشي بالاتجاه الاسرائيلي والامور كلها باتجاه السليم، بس الواقع المضبوط اذا عم نطلع عليه بالاتجاه الثاني بفكر الصوره عكسيه تماما. هاد محمود منى، هو بائع الكتب في القدس. الأسئلة اللي بنناقشها بهالحلقة مشغلاته صار لهم وقت كتير. השאלה איך מסתכלים על העברית, כמשהו פרקטי שקשור בעבודה, בתעסוקה, או שזה משהו שנתפס כמשהו עמוק יותר, כחלק מהתהליך הזה של הישראליזציה. אני באמת ובתמים מאמין שבעוד 5 ל-10 שנים אנחנו נראה פה מציאות אחרת. מהסיבה הפשוטה שיש פה הרבה יותר משאבים. הרבה יותר משאבים, הרבה יותר תשומות, הרבה יותר קשב לעניין הזה. بن كان مستشار شؤون العرب لنير بركات لأكثر من 5 سنين. بكلمات تانية تخصصه هو إنه يشرح العرب لليهود. בערבית יש שני מושגים. יש ערב 48, ערבי 48, יש ערב 67, ערביי 67. היסטורית, נכון להסתכל על ערביי מזרח ירושלים כערביי 67, כי הם פגשו אותנו ב-67, לא ב-48. אני חושב שהסיפור היותר עמוק פה והיותר משמעותי פה, הוא איך ערביי מזרח ירושלים הופכים להיות בעצם ערביי ישראל. السنين اللي جاي راح تشوف يمكن جيش فلسطيني من القدس الشرقية، مش بمعنى الجيش الكلاسيكي، بس بمعنى انه شباب فلسطينيين كتير واعيين عن هويتهم، كتير واعيين عن مشاكلهم، كتير واعيين عن السبب في هاي مشاكلهم، وبيحاولوا يحلوها بطريقة كتير إبداعية وبطريقة كتير جديدة حتى على المجتمع الإسرائيلي. بن ومحمود مش عن جد بيناقضوا بعض. لو بدي أفكر بحالي أنا بفهم عن شو بن بيحكي، أنا بحس مرتاحة بهالجانب من المدينة. من جهة تانية مثل ما محمود بيرمز، أنا ما بنسى من وين أجيت، لأنه صارت مرقة سنة ولليوم ما في حكومة هون، فأنا مش عارفة مين أحاسب، بلكي حاكم القدس. كنت بحكي له هيك: تعلموا تحتلوا صح، يا إما بتعطونا فرصة إنه نتعلم عبري، يا إما بتحلوا عنا. Do.